في الحلقه اللي فاتت قلنا هنتكلم عن العصور الحجريه والحضارات اللي قامت قبل المصريين القدماء، لكن في الفيديو ده كان في حاجه اهم قلت لازم اتكلم عنها نظرا لاهميتها. ومن اهميه الفيديو انا شخصيا ترجمت الفيديو ده ل3 لغات غير اللغه العربيه. في الحلقه دي هنتكلم عن المتحف المصري الكبير اللي بمجرد افتتاحه سنه 2021 هيكون اكبر متحف اثري في العالم. انا عبد الله سليم واهلا بكم في حلقه جديده من قناه ابو التاريخ. قبل ما نتكلم عن المتحف المصري الكبير تعالوا نتكلم عن المتحف المصري او متحف القاهره اللي هو موجود حاليا في ميدان التحرير. في سنه 1890 اعلن خديوي توفيق عن مسابقه معماريه دوليه لتقديم افضل تصميم لبناء متحف جديد في القاهره. ومن ضمن 73 تصميم فاز تصميم واحد بس مهندس فرنسي اسمه مارسيل دوري. وفي سنه 1897 وضع الخديوي عباس حلمي الثاني حجر الاساس للمتحف، وتم الانتهاء من بنائه سنه 1901 وافتتح في نوفمبر 1902. المتحف المصري بيضم 120,000 قطعة أثرية بداية من عصر ما قبل الأسرات وحتى العصر اليوناني والروماني، لكن للأسف ال 120,000 قطعة دول جزء منهم معروض في المتحف والباقي موجود في المخازن. وده كان من ضمن أسباب بناء المتحف المصري الكبير، إن المتحف المصري اللي موجود حاليا في ميدان التحرير هو يعتبر مخزن، وبسبب ان المتحف المصري كان يعتبر مخزن كان ده من ضمن اسباب بناء المتحف المصري الكبير. المتحف المصري هو اول متحف اثري في العالم تم تصميمه وتشييده عشان يكون متحف، مش مبنى تم تحويله لمتحف. وده بسبب ان الدول الاوروبيه في الوقت ده كانوا بياخدوا القصور الملكيه ويحولوها لمتاحف. حتى احنا في مصر مرت علينا فتره تحويل القصور الملكيه دي، بس ممكن نبقى نتكلم عنها في فيديو تاني. نيجي بقى للمتحف المصري الكبير. متحف مصر الكبير تم وضع حجر الأساس ليه في فبراير سنة 2002. في الوقت ده برضو تم الإعلان عن مؤتمر صحفي دولي، وتم الإعلان فيه عن مسابقة معمارية دولية لتقديم أفضل تصميم لبناء أكبر متحف أثري في العالم. وشارك في المسابقة دي معماريين واستشاريين من 83 دولة، ومن ضمن 1557 مشروع فاز مشروع واحد كان مشارك فيه استشاريين ومعماريين من 5 دول مختلفة. متحف مصر الكبير مراحل إنشاؤه كانت 3. مرحلة أولى ودي اللي شملت التصميمات الهندسية والإنشائية وتحديد تكلفة المشروع. مرحلة تانية ودي اللي شملت بناء مركز ترميم الآثار والمخازن الأثرية ومحطتين طاقة كهربائية وحاجات تانية كتير. مرحلة تالتة ودي اللي شملت المبنى الرئيسي وصالات العرض المتحفي ومتحف الدارسين والعلماء ومتحف الطفل ومتحف ذوي الاحتياجات الخاصة ومكتبة وسينما ثلاثية الأبعاد. لو حابين تخشوا تشوفوا مراحل إنشاء المتحف بالتفصيل والأقسام اللي جوه المتحف هسيب لكم لينكات تحت الفيديو ممكن تبصوا عليها بنفسكم. المتحف المصري الكبير موقعه هيكون في محافظة الجيزة ويبعد عن الأهرامات بحوالي 5 كيلومتر. مساحة المتحف الكبير هتكون 117 فدان، يعني ما يعادل 500,000 متر مربع. الغريبة بقى إن عملت سيرش على مساحة دولة الفاتيكان ولقيت إن مساحتها 108 فدان، وده معناه إن المتحف المصري الكبير أكبر من دولة الفاتيكان. المتحف مش بس هيكون مكان لعرض الآثار المصرية، لا ده كمان هيكون فيه مباني خدمات تجارية وترفيهية ومركز ترميم آثار وحاجات تانية كتير. ده غير إن هيكون فيه حديقة المتحف هيتزرع فيها أشجار ونباتات كانت معروفة عند الإنسان المصري القديم. المشروع ده تكلفته حوالي 550 مليون دولار، ومن المقرر إن يضم المتحف 100,000 قطعة أثرية. ومن ال 100,000 قطعة أثرية دول في 5000 قطعة أثرية خاصين بالملك توت عنخ آمون هيتم عرضهم لأول مرة في المتحف. ومن المقرر أيضا أن يستوعب المتحف 5 مليون زائر سنويا. المتحف المصري الكبير هيدي دفعة كبيرة جدا لقطاع السياحة في مصر، ومشروع زي ده المفروض نفتخر إنه هيبقى موجود في بلدنا، وده هيكون فخر لكل مصري سواء كان بره مصر أو جوه مصر. في النهاية قبل ما تقفل الفيديو ده في فيديو نهاية سبتولك في الآخر ما تنساش تتفرج عليه، وعايزين نشكر المهندس بدر العربي اللي طلعنا عينه معانا في الفيديو ده. ولو عجبك الفيديو ده ما تنساش لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتابع صفحاتنا على الفيسبوك والانستجرام، واشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم.